في السياسة الدولية ليست كل التحركات التي تحدث الزلازل تعلن على شاشات الأخبار. بعض الهزات تبدأ بصمت ثم تتسع دوائرها بهدوء قبل أن يدرك الجميع أن شيئا عميقا قد حدث. ما جرى مؤخرا في الجزائر ينتمي إلى هذا النوع من التحولات، لا قمم رسمية، لا صور جماعية، لا بيانات مشتركة، ومع ذلك وجدت فرنسا نفسها أمام واقع مربك. الجزائر تتحرك وفرنسا تراقب. صلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. خلينا تعليق جميل، اعجب بالفيديو وروح معنا. لسنوات طويلة اعتادت باريس أن ترى نفسها مركز الجاذبية في العلاقة مع الجزائر، الطرف الذي يمنح الإشارات، الطرف الذي يحدد السقف، الطرف الذي يوزع الرضا والغضب. هذا الزمن انتهى. اليوم الجزائر لا تنتظر إشارات من أحد، الجزائر تصنع الإشارة. حين يصل اسم سياسي فرنسي من الوزن الثقيل إلى الجزائر في توقيت تتسم فيه العلاقات الرسمية بالجمود، فالأمر لا يمكن فهمه كصدفة. الرسالة الأولى واضحة: الجزائر لم تغلق الباب، لكنها غيرت القفل. لم يعد الدخول متاحا لمن يحمل صفة رسمية فقط، ولا لمن يتحدث من موقع الوصاية، ولا لمن يلوح بورقة الماضي دون أن يعترف به. الدخول اليوم مشروط بشيء واحد، والاعتراف بندية الجزائر. وهنا تبدأ عبقرية المناورة الجزائرية. بدل الاصطدام المباشر مع السلطة التنفيذية الفرنسية الغارقة في حسابات داخلية وصعود يميني متطرف، اختارت الجزائر مسارا أكثر دهاء: فتح نافذة داخل الجدار الفرنسي نفسه. ليس كل فرنسا خصما، وليس كل فرنسا كتلة واحدة. هناك فرنسا أخرى، فرنسا الأصوات المعزولة داخل المشهد، فرنسا التي تعترف بأن الاستعمار كان جريمة، فرنسا التي تدرك أن استمرار الإنكار سيقود إلى قطيعة تاريخية. الجزائر مدت يدها لهذه فرنسا، وهنا تكمن الضربة الأولى لباريس الرسمية: استقبال شخصية فرنسية مثيرة للجدل سياسيا داخل بلادها، وإعطاؤها منصة معنوية من الجزائر يعني شيئا واحدا: الجزائر تقول لفرنسا: نحن قادرون على مخاطبة مجتمعكم السياسي من داخله دون المرور عبر بوابتكم الرسمية. هذه نقلة نوعية في ميزان القوة الدبلوماسية. التحول الأهم الذي يجب التوقف عنده هنا هو أن الجزائر لم تعد تتعامل مع فرنسا باعتبارها مرجعية سياسية أو بوابة دولية، بل كدولة من بين دول كثيرة تتعامل معها وفق منطق المصالح البحتة. هذا التحول الذهني داخل دوائر القرار الجزائرية هو أخطر ما في المشهد بالنسبة لباريس، لأنه يسحب منها الامتياز غير المعلن الذي تمتعت به لعقود. في السابق كانت فرنسا تفترض أنها تملك حق الاعتراض وحق التوجيه وحق إبداء الرأي فيما يحدث داخل الجزائر. اليوم هذا الافتراض انهار بالكامل. الجزائر لا تنتظر الضوء الأخضر من أحد، ولا تطلب صك شرعية من أي عاصمة أوروبية. وهذا بالضبط ما يفسر العصبية الفرنسية المتصاعدة. فرنسا لا تغضب لأن الجزائر اتخذت موقفا معاديا لها، فرنسا تغضب لأن الجزائر لم تعد تعتبرها مركز العالم. وهنا تكمن الإهانة الحقيقية بالنسبة للنخبة الفرنسية التقليدية. الزيارة لم تكن بروتوكولية، لم تكن مجاملة، لم تكن محاولة استرضاء، كانت أداة ضغط ناعمة لكنها مؤلمة. حين تتحدث شخصية فرنسية من الجزائر عن ضرورة إعادة الأرشيف، ضرورة إعادة جماجم الشهداء، ضرورة إعادة الممتلكات الرمزية السيادية، ضرورة كشف حقيقة التجارب النووية، فهي لا تعبر عن رأي شخصي فقط، هي تكسر سردية دولة. السردية الفرنسية الرسمية تقوم منذ عقود على فكرة واحدة: الاعتراف المحدود دون الالتزامات. أما ما صدر من الجزائر فكان بمثابة قلب للطاولة. الاعتراف يجب أن يكون كاملا، والذاكرة ليست قابلة للتجزئة، والعدالة لا تسقط بالتقادم. الجزائر هنا لا تطالب، الجزائر تفرض إطار النقاش.
والفرق كبير. الدولة الضعيفة تطلب، الدول القوية تضع شروط اللعبة. ومن يتابع المشهد بدقة يدرك أن الجزائر لم تعد تناقش فرنسا من موقع العاطفة التاريخية، بل من موقع المصلحة الاستراتيجية الباردة. باريس اليوم تحتاج الجزائر في 3 ملفات أساسية: الطاقة، الأمن الإقليمي، الهجرة. في المقابل الجزائر لم تعد تعتمد على باريس في أي ملف حيوي، وهنا يحدث الخلل. حين تختل موازين الاعتماد المتبادل يبدأ الطرف الأضعف بالارتباك، وهذا ما تعيشه فرنسا الآن. فرنسا التي كانت ترى الجزائر ساحة نفوذ تجد نفسها أمام دولة ذات شبكة علاقات واسعة، شراكات مع الصين، تفاهمات مع روسيا، علاقات استراتيجية مع تركيا، تقارب اقتصادي مع إيطاليا وألمانيا. فرنسا خرجت من موقع الاحتكار، والاحتكار حين ينكسر يولد غضبا. الغضب الفرنسي المعبر عنه في الإعلام ليس دفاعا عن قيم، هو دفاع عن مصالح فقدت السيطرة. الجزائر فهمت هذا مبكرا، ولهذا لم تنجر إلى معارك إعلامية يومية، ولم تدخل في سب متبادل، لم ترد على كل تصريح. الصمت المدروس كان سلاحا، وفي اللحظة المناسبة جاء التحرك. ملف الصحفي الفرنسي الموقوف مثال نموذجي على ذلك. فرنسا حاولت تحويل القضية إلى عنوان أخلاقي، الجزائر أعادت وضعها في إطار قانوني. حين تسمح الجزائر بزيارة أجنبية لسجين متهم بقضايا حساسة، فهي تقول للعالم: لسنا خائفين من الحقيقة، لسنا دولة ظلامية، مؤسساتنا تعمل. وهذه الثقة بالنفس لا تصدر إلا عن دولة مطمئنة إلى شرعيتها. الجزائر لم تفرج عنه تحت الضغط، لم تساوم، لم تعقد صفقة. الجزائر تركت القضاء يأخذ مجراه، وهنا تلقت باريس صفعة مزدوجة، لا مكسب سياسي ولا ورقة ضغط فعالة. في الداخل الفرنسي انفجر الصراع، يمين متطرف يهاجم الزائرة، أصوات تتهمها بالخيانة، إعلام منقسم. وكلما تعمق الانقسام الفرنسي حول الجزائر زادت قوة الجزائر التفاوضية. هذه قاعدة في السياسة. الجزائر اليوم لا تريد عودة العلاقات كما كانت، ولا تسعى إلى ترميم واجهة متصدعة. الجزائر تريد علاقة جديدة بالكامل، علاقة بلا عقد نقص، بلا وصاية ثقافية، بلا تعليمات فوقية، إما شراكة ناضجة أو مسافة محترمة. وفي الملف الاقتصادي لا تقل الصورة وضوحا. فرنسا كانت تعتبر السوق الجزائرية امتدادا طبيعيا لاقتصادها. اليوم الجزائر فتحت السوق على مصراعيه أمام المنافسة الدولية. الشركة التي كانت تقدم أفضل عرض تفوز بغض النظر عن جنسيتها، وهذا وحده كفيل بتقليص النفوذ الفرنسي تدريجيا. أما في ملف الأمن الإقليمي فالجزائر لاعب مركزي لا يمكن تجاوزه، تملك خبرة طويلة في مكافحة الإرهاب وتحافظ على حدودها دون قواعد أجنبية، بينما فشلت فرنسا عسكريا في الساحل، وهذه مقارنة موجعة لباريس. الجزائر لا تسعى إلى إذلال فرنسا ولا تبحث عن كسرها، الجزائر تسعى فقط إلى شيء واحد: أن تعامل كدولة كاملة السيادة. ومن يرفض هذا المبدأ سيصطدم بجدار جزائري صلب، أما من يقبل به فسيجد الجزائر شريكا جادا ومستقرا. الزيارة إذن ليست حدثا معزولا، هي حلقة ضمن مسار طويل، مسار عنوانه الجزائر عادت لاعبا كامل السيادة. أما فرنسا فهي أمام خيارين لا ثالث لهما: إما الاعتراف بالتحول والتكيف معه، أو الاستمرار في الإنكار ودفع الثمن تدريجيا. وفي السياسة من يرفض رؤية الواقع لا يغير الواقع، بل يخسر مكانه فيه.